كده عشان مش عارف بص ايوه بسم الله. شايف في الفيديو صلى على النبي الله اكبر. ابعد شويه ابعد شويه. ده عندها تبول لا ارادي بس باينه يا ابن السمكه. ظبطنا كده من تحت لحد انا خايف تعطيني. لا لا خلاص العظم الخوف كله من فوق اهي. والسلام عليكم. كفايه كفايه لا تديك بالسمكه في وشك. بس هو انا اسمع ان كلام الشخه دي عادي ولا ايه؟ ايوه دي شخه فيها بجد والله عادي. الشخه دي فيها يا عم ما سخت على رجلي عادي. او ربنا سخت على رجلي. امسك صل على النبي الله اكبر. ايه ده يا سيدي بالمركب. هطلعها. لا طلع مين؟ لا يا عم لا يابا لا لا يا عم خير. اجي اشد انا؟ لا برضه اجي اشد لا ارميه. الفيديو لسه شغال. شغال يا ابني روح. تعالى طلع. ايوه تعالى معايا يا عم. اطلع اتلسع تتفرج عليا. هات كده بس بسم الله الله اكبر. بسم الله الله اكبر. بسم الله الله اكبر. الثاني الثاني يا اسطى. وعايزك تجمع. اهو خايفه زياده. حط على الصندوق هنا خلاص. طلعها بقى من البدايه. خد يا ابني عشان اعمل فنون. خد يا حازم. يا حازم يا عم خلاص يا عم انت. يا سلام يا اسطى.